السلام عليكم، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وأموركم كلها مزيانة. نبداو البنات الفيديو ديالنا بالصلاة على النبي. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. هنايا البنات، كيف ما عودتكم ديما فيديو جديد مع وصفة جديدة. اليوم البنات غادي نديرو وصفة ديال المخنفر أو ما يسمى بالخبز الماوي. هنايا البنات راني كنوريكم كيفاش يعني جا. هنا راك بغيت هكا نقدمو. درت معها البنات زيت الزيتون مع إضافة العسل. تقدروا البنات ديروا أي حاجة كتعجبكم، تقدروا ديروا هكا الزبدة والعسل ولا اللي بغيتو. غنوريكم البنات كيفاش كيجي. راه كيجي زوين بزاف، مقادير بسيطة بزاف وموجودة في كل دار، وهو كيجي البنات حسن الصراحة من البغرير، كيجي زوين ويستحق التجربة. هنا البنات غادي ندوزو للمقادير وطريقة التحضير في نفس الوقت. هنا عندي بول، هنا البنات عندي كأس عامر ديال الدقيق الأبيض. هنا عندي البنات جوج ديال الكيسان عامرين ديال الفينو. هنا العبار بكأس العنبة البنات أو كأس الشاي المغربي اللي كتشربوا بها كأتاي. هنايا البنات عندي الملحة على حسب الذوق، درت واحد معلقة صغيرة مبسوحة. هنا البنات غادي نضيف معلقة كبيرة ونص ديال الخميرة ديال الخبز، حيت حنا عندنا الجو البنات اليوم بارد. وهنايا راس معلقة كبيرة هكا ديال السنيدة، غير باش تعطينا داك اللوين. غادي نخلطهم البنات هكا ناشفين، ومن بعد غادي نضيف البنات الماء. هنا تيتخلطوا كاع المكونات وغنضيف إضافة الماء. هنا غادي نضيف البيضة عفوا، تكون بحرارة المطبخ البنات. غادي نمزج المكونات كاملين ومن بعد غادي نضيف الماء. بالنسبة للماء البنات عبروا بنفس الكاس اللي عبرتوا بها كالفينو فورس. هنا غنضيف الكأس الأول وغادي نعاود البنات نضيف الكأس الثاني مملوئين. غادي نحاول نخلط هاد المكونات مع بعضياتهم وعاد نضيف الكأس الثالث، يعني 3 الكيسان ديال الماء. غنخلط بهاد الطريقة هادي مزيان، عاد نضيف الكأس الأخير. هنا غادي نضيف الكأس الثالثة البنات بهاد الطريقة هادي صافي. وغادي نخلط. الخليط ما يكونش خفيف بزاف البنات، يكون شويه ثقيل، ماشي ثقيل بحال الكيك. هانتوما تشوفوا القوام ديالو في لا فيديو البنات كيفاش داير. هنا البنات ملي غادي نحاول نخلطو هكا مزيان، عاد باش غادي نديرو البنات هكا في الخلاط الكهربائي، غادي نطحنو مزيان حتى يوليو ليا الفقاعات، وعاد باش نزولو غادي نخويه هنا البنات بهاد الطريقه هادي باش ما يبقاوش لنا فيها البنات دوك الحبيبات، يعني يتخلطوا مزيان هذاك الفورس مع الفينو كيوليو مخلطين مزيان. هنا من بعد ما طحنت البنات الخليط ديالي غادي نعاود نخويها البنات في داك البول. انا غنوريكم كيفاش كيوليو الفقاعات. يوليو الفقاعات بحال هكا البنات، باش كيجي ناجح وكيجي زوين وكيجي خفيف. هنا غادي نخويها البنات في البول وغادي نغطيه البنات بلاستيك ونغطيه بمنديل ونخليه حتى يخمر مزيان ويتضاعف الحجم ديالو. هنا خليته شي 35 دقيقة بحال هكاك. هنا من بعد البنات كنوريكم كيفاش ولا القوام ديالو، يعني ولا ثقيل بزاف. هنا عندي البنات انايا المقله الثقيله ديال المسمن والحرشه، هذه هي اللي كندير فيها البنات الخبز المخنفر او ما يسمى بالخبز المائي. هو اللي نديرو. كندير البنات المقله حيتاش ديال البغريره البنات كتكون خفيفه بزاف، يعني كيبقى لكم من الداخل هكا خضر، فهمتوا كيفاش؟ يعني كيبقى معجن من الداخل. هاد المقله انا جاتني حسن، يعني ثقيله، كطيبوا على المهل، كطيبوا على خاطرو. المهم النار تكون ماشي مرتفعه، متوسطه شويه الميله هكا، فهمتوا كيفاش؟
يعني ما تكونش بزاف وما تكونش نازلة باش ما يقصيحش البنات معاكم. هنايا كندهن البنات بالزيت، راه كلشي موضح ليكم في الفيديو. وعاد باش كنعاود نقلب، الا قلبتو هكا ودار لكم هذاك الشيء في الجناب ما تخافوا كاع منه، دغيا كيتحيدوا. وهنايا غادي نبقى نقلب البنات حتى تحمر وتاخد لنا اللوين، عاد باش نحيدوها وطيب مزيان، وعاد باش نحيدوها نديروها في تفصيل ديال التقديم. لو وصلتوا البنات حتى لهنا ما تنساونيش من اعجاب وتعليق، واللي ما مشتركش في القناة راه بزاف ما كيتفرجوا فيا وما مشتركينش. فعلوا الجرس، ما خاسرين حتى شي حاجه. من طبيعه الحال الا كان عاجبكم هذا المحتوى هذا ديال الطبخ وهذا الشيء اللي كاين، وكنشكر كاع البنات اللي كيشجعوني وكيديروا لي هكا تعاليق ومتابعه، شكرا لكم. وهنايا البنات غادي نسالي الكميه اللي عندي كامله بهذه الطريقه البنات. شفتوا الخليط راه كيولي يبان لكم بحال اللي راه ثقيل. صافي غادي نكمل البنات بهذه الطريقه هذه، وكنقول لكم السلام عليكم. الى الفيديو الجاي. هنا غنوريكم البنات، غنقطع معكم وحيده تشوفوا كيفاش كتجي. راه كيجي هائل بزاف وزوين وبصحه والراحه وبسلامه.